Back from the dead. مرحبا، كيفكم اليوم؟ كتار منكم طلبوا انه نعمل makeup look فيه glitter، لهيك رح نعمل هذا ال copper glitter makeup، ورح نبدأ بالمرطب من كلينيك. ال primer حيكون من Benefit POREfessional، ورح نوزعه ب Real Techniques sponge. رح استخدم Face Glow foundation من Natasha Denona، ورح اوزعه بهذا ال brush من Diego Dalla Palma. لحتى ادمج ال foundation ويطلع معي احلى وما في خطوط، رح استخدم هذا ال sponge من Real Techniques، واستخدم طريقة الطبطبة لحتى ادمج ال foundation. من Make Up For Ever رح استخدم هذا ال Aqua Brow Gel رقم 35 لحتى ارسم فيه الحواجب. ومن palette Anastasia رح استخدم درجة medium brown لحتى أعبي فيه الفراغات الموجودة بالحاجب. لل concealer وال highlighter رح استخدم هذا المزيج من LA Girl، لونه اصفر لحتى يعطيني highlight، بس لانه انا بشرتي شوي فاتحة رح اكسره ب concealer افتح من بشرتي من Urban Decay. لما بدكم توزعوا ال concealer دايما استخدموا طريقة الطبطبة مش المسح، بهالطريقة بيطلع معكم ال finish لل concealer كتير أحلى. ولأثبت ال concealer راح استخدم هذا ال powder الروعة من RCMA. عم بحط powder كتير لأني عم بستخدم طريقة ال baking، وراح أتركها لمدة 5 دقايق بعدين أشيلها، ولكن راح أخليها شوي أكتر تحت العيون بعدين أشيلها. ولحتى أعمل contouring كتير خفيف رح أستخدم Hoola من Benefit. وهلأ رح أنفض ال powder الزايد من تحت العيون بهادي ال brush من Real Techniques. وكالعادة primer العيون من MAC Soft Ochre رح أوزعه بهذا ال brush من Zoeva. رح نثبت ال primer بنفس ال powder من RCMA. ك transition color رح استخدم هذا ال blush من Benefit Coralista. من palette Lorac Unzipped Gold palette راح نستخدم هذا ال medium brown eyeshadow ونوزعه تحت ال transition color. ومن Essence رح نستخدم هذا ال copper eyeliner ونوزعه بس على الجفن المتحرك، بعدين رح نعمل له blend. وهلأ وصلنا لل glitter. رح ناخد شوي من هذا ال glitter glue من e.l.f. ونحط شوي على ايدنا، بعدين بال brush رح ناخد شوي منه ونوزعه على الجفن المتحرك. طبعا ما تخافوا من اللون الابيض لانه رح يصير transparent ورح يضل اللون ال eye shadow مبين. من Make Up For Ever رح ناخد هدول ال diamond powder رقمها 15 ورح نوزعها بال brush، بس كتير مهم تنتبهوا انه ما يتساقط معكم اشي لانه احنا already وزعنا ال foundation وال concealer. هلأ رح ناخد eye shadow لونه orange ونوزعه تحت العيون. بلون بيج مطفي رح اعمل highlight لل tear duct. طبعا ليش بيج ومطفي؟ لانه بدي اعمل balance، لانه كل الجفن المتحرك عندي اياه glitter. ال lashes من نور ابو عوض بال style N. رح نكحل العيون بهذا ال black eye pencil من Maybelline، بعدين نعمل له smudge بال flat brush من Bdellium Tools. الماسكارا حتكون من Rimmel Wonderful mascara. ال blush حيكون من Benefit Coralista، كتير بحب لون هذا ال blush، كمان ريحته حلوة. ال highlighter حيكون من Natasha Denona. ال lip liner حيكون من Essence رقمه 04 Honey Bun. وال lipstick من MAC Kinda Sexy. ولنثبت الميك اب راح نستخدم هذا السبراي من Urban Decay، وبهيك بنكون خلصنا هذا الميك اب. ان شاء الله يكون عجبكم واستفدتوا وكان سهل. اذا عجبكم هذا الفيديو ما تنسوا تعملوا لي like و comments وتحكوا لي شو حابين تشوفوا بال videos اللي جاي. كمان ما تنسوا تعملوا subscribe حتى يوصلكم كل شي جديد بينزل بالقناة. بشوفكم بالفيديو الجاي، bye bye.